جيت في موتور 75، جيت شتي نهار اللي نحيت الحرقة من راسي كتبت لي، نهار اللي نحيتها قريب 10 سنين نحرق ما صلحتليش، وحده حكموني، وحده راحوا لي الصوار، وحده نهار اللي نحيتها من راسي وكبرت و c'est bon، عاد يقولوا لي حتى تخرج، نقول لها ما نخرج، جاتني وحدها الحرقة. هيا عاودت من جديد كي شغل بدات تخدم لي شوية في راسي الحرقة. طب طب عيط لي واحد من وهران صحايبي، قال لي كيما نقولوا انا naviguيت لك ركبه ملاحة ومضمونه منا ومنا ومن c'est bon c'est bon. قلت له نجي. منين عندك الدراهم؟ منين عندك الدراهم؟ بعت طوموبيل؟ عندي طوموبيل، لا مازلت ما بعتهاش، كنت معول نبيع طوموبيل تم. هيا قلت نهبط نسلم على الدار في عنابه ونطلع نرجع لوهران. راك معايا؟ هبطت عديت la gare routière، هزيت معايا زوج des jeunes صغار تاع 22 سنه، هبطتها معايا العنابه، parce que كنت من نجي، كنت toujours كي نجي هبط العنابه نهبط معايا نلقاهم حاصلين في la gare routière، نهبط معايا زوج عباد هكا. لوجه الله. يخلصوا essence قصرة ما بيناتنا، الحق ما كنتش نخلص عليهم ولا حاجه، وشين هو ديما يديروا الهده وحدهم كيما نقولوا. وقت تعرف انا انسان ما عنديش مشكل كيما نقولوا في الحاجة هذه. زوج des jeunes هذوك، والله يا اسلام اخويا jamais درت الامان انا في واحد، surtout في الدراهم. واحد انا انسان نخدم التجارة، ما نديرش الامان تاع نمد لك الدراهم ولا حاجة. زوج des jeunes هذوك قالوا لي كي شغل انا مدايرين ركبه. سبحان الله بعث لي ربي واحد الالهام، قلت لهم نروح معاكم. ما نعرف كيفاه صحيبي قاعد يقول لي واش قاعد دير؟ كي حكيت له في عنابه، قلت له راني فكرت ركبه وحنركب من عنابه ماشي من وهران. قال لي واش قاعد دير وانت تعرفهم؟ قلت له اخويا انا قلت له ما c'est bon ما نقدرش نصبر اليوم وغدوه. كانت الخميس نشفى عليها، دخلت بالجمعة السوق تاع سيدي سالم الطوموبيل، بعت الطوموبيل وعطيت لهم، بعتها ب 120 لوغان، بعتها ب 120، عطيت لهم 60 تاعهم، 55 ولا لقطة كيما هكا، ومن بعد زدت لهم واحد 2 ملايين، المهم نسيت كيفاه الحكاية. والله يا حبيبي عليك كلمة ما زدتش حاولت نفهم عليهم خلاص. بعد واحد الشهر طايد داو لك دراهم، قاعد نقول له ولدي اني حاسب باللي حنوصل الخطرة هذه، اني حاسب باللي حنوصل الخطرة هذه. بعد واحد الشهر هذيك والله ما حوست عليهم خلاص. زوج des jeunes والله تشوفهم ما impossible تمد فيهم الامان وتقول هذوما، بصح سبحان الله كلموك شغل متربيين و des jeunes صغار ومحلبين في ريسانهم. قالوا لي طلعنا شرينا موتور 75 من Alger وبعثناه لعنابه ودرك انا هابطين. هيا بعد شهر عيطوا لي يا اسلام، c'est bon، قالوا لي غدوه نخرجوا. قلت لهم بينا وصلينا عليه، وذاك صحايبي تاع وهران هذاك عيطت له، قلت له باللي اني c'est bon كيما نقولوا اني لقيت ركبه من هنا، قلت له من عنابه اني. اخويا العام اللي فات. هذه جديدة الحكاية دوب اللي نقدروا. ها جديد، العام اللي فات، والله العام اللي فات. قلت لك يا اسلام اخويا بعد شهر هذيك عيطوا لي c'est bon c'est bon، هزيت صحايبي نشفع عليها، رحت هزيت couple، خلصتهم 60. 60 مش موتور 75؟ 75 75، خلصتهم فلوس كلش. عيطوا لي بعد شهر، رحت قالوا لي هز واحد ال couple، parce que ما داروا حتى واحد من عنابه. شفتي واحد ما دايرين وتسمى هم من عنابه، ما خرجوا حتى واحد. قالوا لي jamais خدمنا مع العنابه. خرجوا خمسة من باتنا وخمسة من قسنطينه، وانا والشوفير برك عنابه. هيا رحت جبت واحد ال couple، انا جبتها من واحد البلاصه، قالوا لي دير فينا مزية انت كيما نقولوا عندك صحابك بالطوموبيلات، روح جيب لنا ال couple هذوم معرسين جدد. حسام زوز معرسين جدد جاو معانا، جاو شغل كيف يقولوا له شهر العسل معقبينه في البحر، معرسين جدد جاو معانا. رحت هزيتهم ورحنا لجهة شطيبي هذيك، قال لي نتلاقاو في البلاصة الفلانية جهة شطيبي. نهار هذاك طاح beau temps مليح، عنابه كاملة خارجه. شفتي parking تاع الفلايك خارجين. قلت انا impossible يحكمونا، قلت بدات déjà الجدرميه تدور في البلاج. حكمونا الجدرميه الاولين، حكموني الجدرميه، حكموني انا والشوفير تاع الطوموبيل وال couple هذا. ال couple حكموا عندهم les passeports وحكموا عندهم الماكلة ومخبين التليفونات في الساشيات، باين باللي حراقه. جاو مدينا la brigade، كل دقيقة نلقاو patrouille تاع الجدرميه ولا النيسان هذيك. مادي يا جماعة الغاشي لهنا حراقه، ما تقدرش t'imaginer قد ما انا وتشوكيت. انا. انا قلت ça y est طفرت، قلت ça y est تكون نكملها مهبول في البلاد، قلت حكموني ça y est زدت دراهم راح. والله قاعد نخمم كيما هك، قلت اليوم وغدوه يسيبوني نخرج مهبول في الطريق وبرك، قلت c'est bon فقدت الامل. في نص rond-point، والله ما نزيد عليك كلمة يا حسام، في نص rond-point هربنا من الطوموبيل انا والمراة الطفلة هذيك باها براجلها، وحكموا صحيبي مسكين الشوفار هذاك صحيبي parce que علاه انا حصلوها فيا جدرميه كي بداو شغل يهضروا معانا ويسبوا فيا واحد، قالوا لي انت اللي محرقهم، قالوا لي هم ما يعرفوش الدنيا، بداو يسقسيو فيهم وين رايحين، قالوا لي انت اللي محرقهم، منوطاوني منا ومنا. ومن بعد شغل كي كثر الغاشي نحاول لي menottes، طلعونا زعما شغل كي نحاول انا la carte ونحاول لهم les passeports، عن بالهم احنا نقعدوا لهم شغل تم تحشات لهم الجدرميه في نص rond-point، شوية secousses وغاشي، هربنا في ثلاثة انا والسيد به بمرته، هربنا لهم. ومن بعد زدنا كنا في الغابة مطايشين، وتم كتر خيرهم الناس تاع ود العنب وتاع شطيبي، يدوم قريب 48 ساعة وهم يطايشوا بينا من بلاصة لبلاصه في الغابه. ما شاء الله. والله شفتي ما نعرفهمش خلاص، جابوا لي مازدا قطعونا فيها، يفركتوا شغل على اصحابنا الاخرين، parce que شغل déjà صحيبنا الشوفير ثاني زاد تحكم. انا نقول لك الناس الكل تحكمت، كان سبحان الله كيف زاد تلمت الفلوكه ما تامنش لعقلك. انا لدرك مش مصدقها الحكاية، والله يا حسام يا اسلام ماني مصدقها. l'essentiel زدنا قدمنا للماء بعد قداه، بعد نهار complet وقيله ولا ما شافي مليح على الوقت، قدمنا للماء زادوا حكمونا la marine. la marine كيفاه سيبونا اسلام اخويا، كيف حتى نستر ربي وزادوا سيبونا، داولنا l'euro كامل وقسموه ما بيناتهم وسيبونا. عمر راسك شوف كيفاه حكمونا، قلت ça y est انا ما فيها، زادوا حكمونا la marine كي شغل فوق الماء قد قد فتشونا.